السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في الدرس الخاص بالسنة الثانية بكالوريا علوم رياضية، مبرهنة التزايدية المنتهية اللي بغينا نركزو عليها شي شوية، غير من باب التذكير. ثم تمرين الأعداد العقدية، ونديرو واحد التمارين تطبيقية في الامتحان الوطني 2019. الامتحان الوطني 2019 هو الدالة هي f de x égale 4x fois exponentielle moins x plus 1 demi x moins 1. بالأساس بغينا نتكلموا على الأسئلة اللي فيهم تي في اي ورول. عندنا الأسئلة التي يهمنا بالأساس هما هاد الثلاثة هادي. طلبوا لينا ليميتان بلوس لانفيني وعند موان لانفيني ديال اف لي اكس، والديريفي طبعا تي في اي ليميتان بلوس لانفيني لي زيكواسيون مباشرة بحكم أن ولكن على محل نبداو الأسئلة الأولى. والليميت عند موان لانفيني اوبليجي نعملو بإكس باش تخرج لينا مثلا هنا اكسبونسيال ناقص اكس على ناقص اكس باش تعطينا بلوس لانفيني مع الموان اللي سابقاها عطاتنا موان لانفيني، ولات موان لانفيني مضروبة في بلوس لانفيني، النتيجة هي موان لانفيني. بالنسبة لاشتقاق راه القاعدة ديال اي فوا في هي اي بريم في بلوس يو في بريم، ومن بعد التعميل لقينا النتيجة اللي بغاو. ننتقل الآن إلى ليتود دو سين ديال اف بريم دو اكس، لأن اكسبونسيال ناقص اكس ناقص واحد هنا ميمكنش ملي تكونو في ورقة التحرير ميمكنش تخلطو ديرو هاد الجدول بحال ديك اكسبونسيال ناقص اكس ناقص واحد، ضروري ديرو ليها المعادلة وديرو ليها المتراجحة. مثلا تحطو اكسبونسيال ناقص اكس ناقص واحد كبر من زيرو، تحلو المتراجحة بحال هنا. ملي حلينا المتراجحة واخا ما كتبناهاش ليكم، لقينا بأن إلا بغينا اكسبونسيال ناقص اكس ناقص واحد تكون بوزيتيف، خاص اكس تكون صغر من زيرو، وعليه الجدول ديال الإشارة ديال اف بريم دو اكس كان على هاد الشكل اللي تتشوفوه قدام عينيكم. الآن غادي نقدروا نستنتجو طابلو دو فارياسيون. ها هو دونك الدالة راها كرواسونت في المجال موان انفيني زيرو، من موان انفيني طالعة لزيرو، ديكرواسونت في الانترفال زيرو ان، بي ابخي كرواسونت من ان بلوس لانفيني. السؤال دابا هذا بين انه يوجد عدد حقيقي وحيد الفا من المجال ثلاثة على جوج يعني ليكزيستونس اونيك، و ليكزيستونس ديال ليكواسيون فيها اف لحقنا التي في اي او مبرهنة القيم الوسيطية. تذكير بالتي في اي الشروط ديالها هو كونتيني ستريكتومون مونوتون، في نفس الوقت اف لي ا اف لي بي صار من زيرو. دونك باش تكون دونك ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو ادمي اون سوليسيون اونيك. هنايا المجال ا بي راه هو المجال ثلاثة على جوج. الوغ هنا لابليكاسيون عندنا اف كونتينيو و الي ستريكتومون كرواسونت في المجال ثلاثة على جوج، وفي نفس الوقت حسبنا اف ديال ثلاثة على جوج و اف ديال جوج لقينا بيناتهم مختلفين في الاشاره، دونك غادي تكون عندنا الشرط الثالث ديال البرودوي نيجاتيف غيكون متوفر. من هنا غادي نخرجوا لا ريبونس ديال بان المعادله elle admet une solution unique alpha telle que f لي alpha égale 0. الشطر الثاني من السؤال ديال اكسبونسيال موان الفا ايكال واحد ناقص الفا على جوج. الانطلاقه تنطلقوا من ان الكون ان اف لي الفا يساوي صفر، فهذا يعني بان 4 في الفا فاكتور دو اكسبونسيال موان الفا بلس ان دومي الفا موان 1 ايكال 0. اور 4 الفا اللي نون نول، دونك فورسيمون اكسبونسيال ناقص الفا زائد واحد على جوج الفا ناقص واحد يساوي 0. نهزو ديك واحد على جوج الفا موان زان نديوهم الجهة الاخرى وعطنا هاد النتيجة اللي تتشوفوها. هاهي تحققت لينا الشرط ولا النتيجة اللي كنا بغينا. ندوزو دابا كاتبين لينا en utilisant le théorème de Rolle sur la fonction f'. Montrer qu'il existe x0 de l'intervalle 0,1 بحيث f seconde de x0 égale 0. أرضي لكم رول احنا نكتبو الشروط ديالو.
خاص f continue sur l'intervalle AB و f dérivable sur l'intervalle ouvert AB و f de A égale f de B. باش نقولوا il existe C appartenant à l'intervalle AB tel que f' de C égale à 0. هذه la règle générale. طريقة التفكير عندكم في دماغكم كيفاش تديروا. نورمالمون تتفكر بعدا شكون هي f اللي غتخدم عليها، شكون هو الانترفال اللي غتخدم عليه، و بيان سور ملي تعرف الانترفال راه غادي تعرف شكون هو A و B. إذا هنا قالوا لينا بين أنه يوجد حقيقي عدد حقيقي x0 فين كاينة المجال 0 1. هنا راه عطاونا لانديكاسيون على A و B يكونوا هما ريسبكتيفمون 0 و 1. دونك نقدروا نقولوا بأن f بريم، وطبعا لا فونكسيون اللي نخدموا عليها هنا هي f بريم، وراه قالوا لنا صراحة في السؤال. الوغ عندنا f بريم كونتينيو سور لانترفال 0 1 وفي نفس الوقت ديريفال سور لانترفال 0 1 وديجا اف بريم دو 0 ايكال اف بريم دو 1. كنا اللي خرجناهم ملي شفنا الطابلو دو فارياسيون كنا لقيناهم 0. دونك il existe x0 tel que f seconde de x0 ايكال 0. هذه مبرهنات رول حاولنا نذكروا بان فيها 3 شروط. نجيو للسؤال اللي تهمنا ايضا من باب المراجعه، هو مبرهنة التزايدات المنتهية على الدالة اف سكوند. يعني عاونونا وعطاونا التالا فونكسيون اللي بغاونا نخدمو عليها. وهنا هذه سميتها الطاف تيوريم دي زاكروسمون فيني. هذه فيها غير جوج شروط، ان تكون اف كونتينيو سور لانترفال ا بي فيرمي و ديريفابل سور لانترفال ا بي اوفير. alors on peut dire بان il existe C appartenant à l'intervalle AB tel que f' de C égale f de A moins f de B sur A moins B. وللتذكير ما عندناش مشكله درتو اف دو ا موان اف دو بي على ا موان بي، ولا درتو اف دو بي موان اف دو ا على بي موان ا، غير المهم يكون عندهم نفس الترتيب في الاولويه. اللي درتيه الفوق ديرو لتحت في الترتيب. الوغ هنا اف سكوند راها كونتينيو، اف سكوند راها ديريفال، ولكن خاصنا نحددو شكون هو المجال. شكون يكون هنا المجال؟ قالوا ليك بين انه لكل عدد حقيقي اكس يخالف اكس 0 من المجال 0 1. وهنايا الانترفال منين غادي نجيبو من هذا المقام. اش تيبان لنا اكس و اكس 0. دونك الانترفال يكون هو اكس اكس 0. ولكن طريقه الكتابه دابا وهو ان ما عرفناش، لان اكس و اكس 0 راه بجوجهم كاينين في الانترفال 0 1. دونك ما عرفناش واش نكتب الانترفال اكس عاد اكس 0 ولا الانترفال اكس 0 عاد اكس ولا الانترفال. دونك حنا ما عرفناش شكون اللي كبر شكون اللي صغر. الوغ هنا كومون بروسيد. في الحقيقه كاينين بزاف الطرق للكتابه. كاينين الناس اللي تيستعملوا واحد الرمز ديال المين والماكس، يعني تيديروا لك اي هو المجال، تكتبوا مين اكس اكس 0 ماكس اكس اكس 0. ولا كاين اللي تيكتب لانفو سوب. وهنا بجوجهم هاد الحالات تيوقعوا لنا بعض المشاكل مع بعض الاساتذه، لان تيقول لك حنا راه البروغرام تحيد لهم من البروغرام الجديد ما يسمى بالماكس والمين ولا انفو سوب، وكيفاش تكتبوا شنو الشروط ديال الكتابه ديالهم. داكشي علاش تنقترحوا مثلا سوا اي لانترفال دون لي بورن سون اكس اي اكس 0. تنقولها بالعربيه ليكن اي المجال الذي طرفاه اكس و اكس 0. بمعنى تنخلي الكره تنلوحها عند الاستاذ وتنقول ليه انا ما عرفتش شكون اللي كبر، واش اكس ولا اكس 0. ما تنقولش بان هذه ايديال في الكتابه، ولكن بالنسبه للوطني مقبوله. ما بعد الوطني ربما شحال من استاذ غادي يعبر لك تما، غادي يقول لك وخاصك تقول لي واش لا انترفال فيرمي، وفي الحالات اللي يكون فيهم اوفير يقدر يحكر معك في هذه المساله. انما نقدروا نقولوا هنايا سوا اي لانترفال فيرمي دون لي بورن سون اكس اكس 0. نقولها بالعربيه ليكن اي المجال المغلق الذي طرفاه اكس و اكس 0. الوغ الشروط عندنا اف سكوند راها كونتينيو سور سيت انترفال، و اف سكوند ايضا ديريفابل سور سيت انترفال. هنا نسمع شي تلميذ يقول لي ولكن راه لا ديريفابيليتي راه خاصها تكون سور لانترفال اوفير. الجواب بان هنا ما كاين حتى مشكل، لحقاش الا كانت فيرمي، الا كانت ديريفابل في الفيرمي كله راه فورسيمون غادي تكون ديريفابل في الاوفير، والعكس اللي ما كاينش. داكشي علاش في البدايه قلت لكم ليكن اي
المجال المغلق الذي طرفه x و x0. دونك بما أن الشرطين متحققين فإنه يوجد سي تنتمي ل I تيل كو اف سكون اف ا من الدرجة الثالثة ديال سي تساوي اف سكون دو اكس ناقص اف سكون دو اكس زيرو على اكس ناقص اكس زيرو. راحنا وصلنا تقريبا على ماشي وصلنا تقريبا وصلنا 100% لأن اف سكون دو اكس زيرو راه على حسب السؤال السابق كانت هي زيرو. الآن بغينا ناتاكيو السؤال اللي من بعد ديال أن اف سكون دو اكس على اكس موان اكس زيرو راها أكبر من زيرو. كيف ذلك؟ أول شيء نحسبو اف سكوند دو سي، حسبناها يعني الديريفا ديال اف بريم وعوضنا اكس بالسي، ومن بعد غادي ننطلقوا للدرجة الثالثة ديريفا الدرجة الثالثة. لقينا بأنها تساوي 4 فوا اكسبونسيال موان سي اللي تنعرفوه ديما موجب فوا 3 موان سي، ولكن ساشون بأن سي اي انكلو اونتر اكس و اكس زيرو واللي في حد ذاتهم اكس و اكس زيرو في المجال زيرو نقدروا نجزموا بان 3 ناقص سي راه اكبر من زيرو، وعليه اف من الدرجه الثالثه ديال سي المشتقه الثالثه راها بوزيتيف، اي ان اف سكوند دو اكس سور اكس موان اكس زيرو راه اكبر من زيرو. دونك هذا على محل حاولنا نذكروا غير بالشروط ديال الرول في هذا التمرين ذكرنا غير بالشروط ديال تي في اي ورول والطرف. بقى سؤال اخر ممكن نقولوا غير شفويا ديال استنتج ان نقطة انعطاف او لا بوان دانفليكسيون. الامر سهل بما ان هنا عندنا اكس موان اكس زيرو وهنا اف سكوند دو اكس كبر من زيرو، ممكن نقولوا بان اف سكوند دو اكس عندها نفس الاشارة ديال اكس موان اكس زيرو، وعليه فهي موجبة على يمين اكس زيرو وسالبة على يسار اكس زيرو وتنعدم ديجا حنا عارفينها في اكس زيرو. دونك سا كونستيتيو ان بوان دانفليكسيون نقطة انعطاف. بالنسبة ل 2019 دائما ذكرت أننا لقينا Z1 بلس Z2 تتساوي هذه اللي هي جوج غاسين دو دو كوس تيتا على جوج فوا او اي بي على 4 زائد تيتا على جوج. ثاني واحد الكلمة مهمة خاصنا نديروها هي ليماج ديال شكون. هنا اش تنشوفو ليماج دو بي. اذا ملي تسمعوا ايماج دو واحد النقطة ديك النقطة تنعرفها بانها 100% هي اللي كاينة في بلاصة زد. الوغ on a r de b égale à d. تنعرفوا بان طبعا بصفة عامة z بريم موان او égale e i تيتا عامل لي z موان او، وبما ان دي هي ليماج و بي هي تنقولوا ليماج دو بي، الوغ بي نعوضوه بلاص زد و دي نعوضوه بلاص زد بريم وحصلنا على دي ايكال اي بي. اور ان اوميغا اي لو ميليو دو سي دي، دونك اوميغا راه هي سي بلس دي على جوج، عطاتنا بعد الحساب واحد ناقص ام عامل واحد ناقص اي الكل على جوج. السؤال اللي من بعد هو احسب بي موان ا سور اوميغا، حساب عادي لقيناه هي جوج اي. الان عندنا بي موان سي سور بي موان ا سور اوميغا ايكال 2 اي، اذا نقدروا نخدموا بالموديول ونخدموا بمساله التعامد. دونك عندنا سا ابارتيان ا اي ار، دونك فورسيمون اوميغا لان حنا لتحت ملي تتبان لنا اوميغا راه هي اوميغا موان زيرو، دونك نقدروا بان نقولوا بان اوميغا او راه بيربونديكولار بارابور ا بي، ومن بعد نقدروا نخدموا بالموديول. الموديل تعطينا ا بي تساوي جوج فوا او اوميغا. السؤال اللي من بعد قالوا لنا المستقيم او اوميغا يقطع المستقيم ا بي في النقطة اش، دات لافيكس بوتي تاش. السؤال قالك بين ان اش موان ا سور بي موان ا عدد حقيقي وان اش سور بي موان ا عدد تخيلي صرف. هذا الاول غير والاخر ايماجينير بور. اول صعوبة عندنا هنا هي اش حنا ما عارفينوش، وبلا ما تحاول تقولها نمشي نقلب عليه هو، لانه كون كانت هذه ما غاديش يجي حتى السؤال الثاني عاد يقول لك استنتج اش بدلاله اون فونكسيون دو ام. دونك هنا غادي نديرو واحد الملاحظه اخر ما توصلنا ليه شنو هو
وهو أن أوميغا عمودي على أ بي، والتقاطع يكون هو اش. دونك اش عندها جوج الخصائص هنايا، ولا ثلاثة، ولا ماشي غير ثلاثة، عدة خصائص. من خلال هذا الرسم نقدروا نقولوا بأن او اش عمودي على ا بي، كما نقدروا نقولوا بأن ا و بي و اش الينيي مستقيمية، وايضا او و اش و اوميغا الينيي مستقيمية. عدة كومبينيزون ممكن نخرجوا من هنا. هنا نخرجوا داكشي اللي تيهمنا، وهو ان اش و ا و بي مستقيمية، و اش اش و ا و بي مستقيمية طبعا، و او اش عمودي على ا بي حتى هي، هما اللي يخدموا لي هنا. دونك هادشي اللي دارت الانسة. انما قررت انني ندير هادشي واخا خطأ فين؟ لاحظوا معايا، on a h ça appartient à l'intervalle AB، donc اوميغا وعندنا ديجا اوميغا و AB راهما متعامدين، وفي نفس الوقت قالت لك اش الا تنتمي ل AB فإن اش يساوي كم مضروبة في AB. هذه حتى هنا ما عندي مشكلة، ان ليكريتور هذه اللي كتباتها اللي ولا عندي فيها مشكلة، ديال كتبات فيكتور سور فيكتور ايكال اش. نتوما ما عمركم ما سمعتوا شي عمليه سميتها فيكتور سور فيكتور. دونك انا مثلا لبلاصتكم ممكن ديريكت هذه ما نكتبهاش، وممكن ديريكت نقول بيسكو اش سا بارتيان ا بي، دونك اش موان ا ديريكت لا استقاميه اللي قريناها في الدرس، اش موان ا سور بي موان ا ايت ان ريال، نقولها ما كاين مشكل. من جهة أخرى on a h appartient au oméga et au oméga c'est perpendiculaire par rapport à B، donc OH عمودي على AB، ونستنتج هادي ما عنديش عليها حتى شي ملاحظة. بون نجيو دابا للسؤال الأخير. لاحظتوا هادي ما عجبتنيش في ليكريتور، دونك من الأحسن نتفاداوها كاع. ألوغ قالوا لنا في السؤال الأخير trouver h en fonction de m. طبعا أول حاجة السؤال ما حطوش عليه نقطة كثيرة 0.25، مزيان من حسن الحظ. زائد أن أغلبية الأسئلة اللي تيكونوا للآخر تيكونوا دي كيسيون دو سانتيز، سيتادير أنت خاصك تسرح عينيك مع التمرين كله اللي قاديتي، وتحاول دير الخلاصات ديالك من التمرين كله باش تقدر تخرج بهذا الجواب. هو شوية صعيب لأنه تيبغيك شوية تركز، ولكن من حسن الحظ عادة ما تيديروش فيه نقطة عالية. الوغ هنا بالنسبة ل h en fonction de m نمشيو نجبدو جميع بعدا الأماكن ولا لي سيكونس ديال التمرين اللي كانت جبدات فيهم h. الوغ تنعرفو بأن h هذه هي لابروش ميثودولوجيك، سيتادير نحط قدامي ولا بيان تتسمى ابروش سيستيميك، التفكير النسقي، انني تنجي بحال الا تنقلب على شي حاجة، تنشد مثلا تنقلب على شي حاجه وسط شي صاك، تنجي تنخوي الصاك كله ما نخلي فيه والو، ونحط كلشي لي زوبجي اللي كانوا في الصاك، عاد نبدا ندير لي كاتيجوري ونقادهم على حسب لي كاتيجوري. نفس الفكره هنا، نجي نحط جميع المعطيات اللي ممكن تعاونني. ديجا عندنا اش موان ا سور بي موان ا تنتمي ل ار، اش سور بي موان ا تنتمي ل اي ار، مزيانين. هي ها هنا اش فين كانت مذكوره، وايضا بي موان ا تذكرات هنايا، ذكرات على شكل جوج اي اوميغا دبليو، و دبليو براسها عندها اون فونكسيون دو ام. اذا علاش تنقول هذا الكلام؟ لان هنا مذكوره ام، ها هي كاينه هنا، و اش ها هي كاينه هنا، و بي موان ا راه كانت رابط بيناتهم. اذا على بركه الله هنا كاين بلوزيور ميثود، حنا غادي نستعرضوا غير جوج. الميثود الاولى وعندي هي لا ميور، تما نسيت واحد الاو عفوا، ولكن قبلوا علينا. الور هذه من عند مادموزيل حفصه، دائما انا ركزت في هذا التمرين من عند مادموزيل حفصه. الور حنا تنعرفوا بان اش موان ا سور بي موان ا راها غيال، دونك فورسيمون غادي تكون الموديل ديالها هو نفسها، ولا سميتو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الكونجوغي ديالها هو نفسه، المرافق ديالها هو نفسه. دونك غادي يكون ملي غادي نديرو الكونجوغي هنايا غادي نفرقو ديك باغ اور
عندنا حنا اش سور بي موان ا راه هي ايماجينير بور، يعني ملي نبغيو نديرو الكونجوغي ديالها غادي تكون هي موان. دونك جبناها هنا الجهة الأخرى وفرقنا هاد موان أ سور بي موان أ وديناها للجهة الأخرى. خلاصة تلقاو لقينا هنا معادلة المجهول الوحيد فيها هو اش. إذا تعاملنا على هاد الإطار، عوضنا كلشي، خلينا اش وحلينا المعادلة. هذه طريقة زوينة. بغات شوية في الأخير ممكن هما إلا التلميذ وصل لهنا وخلاها راه من حقه، لأنه ما قالك اش اون فونكسيون دو ام، ما قالش هو بسطها. دونك اللي خلاها بحال هكا راه ما عندنا فيه حتى شي مشكل. كاينه الطريقه الثانيه للتلاميذ، هي تيقول لك بما ان اش موان ا سور بي موان ا غيال، غادي نوضعو هذاك يساوي اكس. اش موان ا سور بي موان ا ايكال ا اكس. الوغ نفرقو داك الكسر، ولات عندنا ا سور بي موان ا ايكال اش سور بي موان ا موان اكس. اور ا سور بي موان ا اللي حسبناها هي واحد على ام موان زان، ورجعوا داروها بحكم ان او اي تي ام هي او اي تيتا، خدموها عادي وداروا ازاله المقام، ازاله الجذر مربع من المقام. وهنا كاين واحد الخطا، خاص يتزاد هنا كاري، كاري هنا، وفرقوا. وهنا رجعنا للمسألة الأساسية، عندنا هذا غيال يساوي غيال وهذا ايماجينير يساوي ايماجينير، لأن بحكم أنهم قالوا لنا بأن هذا ايماجينير بيور. هنا راه صلحنا درنا كاري، إذا هنا غير خطأ سهو. إذا هنا كاري، إذا وعليه اش غادي نقولو؟ بأن ليماجينير إيكال ليماجينير. احنا لقينا بأن اش على بي موان ا إيكال موان اي سينوس تيتا على الموديل ديال ام موان ان. الوغ اش احنا نلقاوها اون ملتيبليون باغ بي موان ا، حتى هنا مزيان. مي شحال من واحد يقول لك بلاتي هاد سينوس تيتا ما خداماش ليا، راه قالوا لي هما اون فونكسيون دو ام، وهاد بي موان ا حتى هي بغيناها اون فونكسيون دو ام. الوغ بي موان ا ما عندناش مشكله معها، لان ساهل نعوضوها بالقيم ديالها. هاد تيتا اللي خاصنا نتكلموا عليها. الوغ حنا عوضنا بي موان ا، ولكن تيتا مازال عندي فيها مشكل. حنا تنعرفوا بان ام هي او اي تيتا، دونك فورسيمون جوج اي تتساوي سينوس جوج اي سينوس تيتا تتساوي او اي تيتا زائد او اي موان تيتا، وعليه جوج اي سينوس تيتا تتساوي ام بلس هذيك او اي موان تيتا هي واحد على او اي تيتا اللي هي واحد على ام. دونك ريزولتا فينال ان اش هي هذا التعبير.